أم حامل ويجي الطبيب يقول لها راح تولدين شخص يكون فاقد الوعي لثلث عمره، ودائما بهاي الفترة من يفقد الوعي صحيح هو فاقد الوعي بس راح يتقلب وتتغير طباعه ويصدر أصوات وراح بالعكس انت تتمنين يغيب عنها. هذه هي المعلومات اللي ممكن ننطيها للأم الحامل بشكل تشبيهي تقريبي بخصوص النوم. بس انت ليش تتعاني بنومك؟ وانت ليش تواجهين صعوبة؟ وشنو المشاكل اللي تتعلق بهذا الموضوع؟ وشلون نقدر نحسنها؟ اتصور هذا الموضوع راح يهمكم، فتابعوا الحلقة ويانا النهاية. وياكم حلقة جديدة من صحتك مع زمن، وياكم دكتور زمن الخفاف من شمال انجلترا. فتابعوا الحلقة، شاركوها ويا أصدقائكم. شلونكم يا جماعة الخير؟ ليش النوم مهم؟ وشنو هالحالة الغريبة اللي يدخل لها الناس ولازم ينامون؟ وشنو أهميته؟ وشنو تأثيره على الصحة؟ شنو المعاناة اللي ممكن تصير؟ وشنو واحدة من أهم مشاكل النوم اللي منتشرة كثيرا جدا وتعرفون الناس هواي يعانون من عدة، وهل لها تأثيرات على حياتهم الصحية؟ تعالوا نسولف بهذا الموضوع. أول شيء راح نبدأ نحكي بموضوع أهمية النوم. تدرون واحدة من الدراسات لقيت إنه حجم الدماغ والمساحات اللي بيناته، يعني بين مختلف أجزاء الدماغ، تتوسع خلال فترة النوم. هذه إلها إيجابيات، من نقول المساحات بين الخلايا توسع والخلايا حجمها شوية ينكمش. ليش؟ هذا يتصور أنه يسهل عملية تدوير النفايات في الدماغ. يعني شلون؟ يعني السوائل المحيطة بالدماغ، والدماغ هو عبارة عن مادة هلامية مثل الجلي تتحرك وتطفو بسائل، وهذا السائل يدخل بمختلف أنحاء الدماغ وممكن يساعد على التخلص من الفضلات والنفايات. هاي واحدة من الآراء بخصوص اللي يصير وصغر حجم الخلايا خلال فترة النوم. بس الخلايا خلال فترة النوم في الدماغ لا تذهب إلى النوم. يعني شلون؟ يعني الخلايا تدخل بنشاط كبير جدا بمسألة إعادة تدوير وتخلص من النفايات وإعادة بناء، وأي ضرر ممكن يتحسن خلال هاي الفترة. بس هذه مو هاي الفائدة الوحيدة من موضوع النوم. أكو الكثير من الهرمونات من ضمنها هرمون النمو الجروث هرمون، هذه تنشط خلال فترة النوم، ولذلك يكون كلش مهم الأطفال ينامون. ومثل ما تعرفون الأطفال مثلا الرضع يبدون بنوم طويل جدا، جسمهم يحتاج نوم كلش طويل. ولو ما أكذب عليكم أنا أطفالي راوون الضيم بمسألة النوم، وكنت بسألهم يكبرون حتى يعبرون هاي المرحلة. بس هذا موضوعنا ونسولف به بحلقة أخرى، لذلك لازم تتابعون القناة. بس نرجع على موضوع حاجة الطفل للنوم. الأطفال يحتاجون النوم، بس نوم الأطفال مو مثل نوم الكبار، وخصوصا المراهقين. شنو تأثيراتها وشلون وليش تغير الموضوع؟ أكو كتاب لطيف جدا اسمه Why We Sleep، أنا أنصحكم خصوصا اللي يقدرون يقرون باللغة الإنجليزية يقرون الكتاب، لطيف جدا ويعطي معلومات رائعة ومبنية على أبحاث ودروس مهمة جدا. بس خلينا نحكي بمسألة الأطفال وعملية النوم. الأطفال يحتاجون النوم مثل ما قلنا، هرمون النمو ينفرز أكثر ويصعد مستوى أكثر خلال فترة النوم. بس اللي يصير إنه مو بس عدد الساعات يبدي شوي شوي يقل. يعني المتوقع المعتاد بين البشر الكبار البالغين إنه يحتاجون بحدود 8 ساعات نوم. أكو ناس ما يرتاحون إلا يكملون 10، وأكو ناس ممكن يكتفون ب7 ساعات، وربما أكو بعض الناس 6 ساعات. بس الغالبية العظمى اللي ينامون أقل من 6 ساعات راح نلقى أكو انخفاض شديد جدا بقابلياتهم. المشكلة وين؟ المشكلة إنه الكثيرين يتصورون إنه إذا نام 4 ساعات وهو مستمر بهذا الموضوع لأيام متعددة راح يقدر عادي، ويتصور نفسه إنه هو ما عنده أي مشاكل وهذه ما بأثر على أدائه، تقريبا مثل السكران. المشكلة بالناس اللي تتناول الكحول دورات، إنه تتناول الكحول وتتصور إنه يقدر يسوي أداء جيد، بس هو بالحقيقة بدأ يتخذ قرارات جيدة، وهذا ممكن يكون له تأثيرات بعيدة المدى، خصوصا على موضوع السياقة. ومثل ما قلنا هذا الموضوع نحكي به في حلقات قادمة. بس نرجع، أكو شغلة أخرى تتغير، نمط النوم. نمط النوم يعني شنو؟ يعني الأطفال بعمر المراهقة ينخفض وقت النوم، بس مو بس ينخفض وقت النوم، بس يتغير. يعني شنو؟ يميلون إلى النوم متأخر والاستيقاظ متأخر كطبيعة بيولوجية موجودة عند البشر. بس هذا مو معناته أنه يكون من المناسب أنه الطفل ينام
بعمر يعني بوقت متأخر، مثلا الساعة 1 بالليل ويستيقظ الساعة 7. هي الفكرة من أنه ينام متأخر، مثلا كان متعود ينام الساعة 8 فترة الابتدائية، يقوم ينام الساعة 10 فترة الإعدادية والمتوسطة، بس لازم أيضا يأخذ من الساعات الكافية أو أكثر من النوم. لكن بالوقت الحالي أكو مشاكل أخرى تخلينا ما ننام بسهولة، وأعتقد الكثيرين يعانون من مشاكل موضوع النوم. أهم وأكبر مشكلة من عندها هي الإضاءة الاصطناعية. الإضاءة الاصطناعية، البشر عبر تطور ضمن ملايين السنين ما كان متعود على إضاءة اصطناعية. يعني بالنهار أكو شمس، يصير وقت الغروب الناس تروح تنام، وهذا البشر متكيف عليها منذ قديم الزمان. ولكن منذ الثلاثينيات القرن الماضي، يعني صار له بحدود 90 سنة، وهذا في عمر البشرية وقت قصير جدا، بدأت الكهرباء والإنارة الكهربائية تنتشر بالبيوت في الدول المتقدمة. طبعا الدول الأكثر تخلفا نسبيا من ناحية التطور الاقتصادي، هاي المسألة بدأت توصل متأخر، فالبشر ما متهيئين الإنارة بالليل قبل النوم. اللي يصير أنه الإفرازات والهرمونات بالجسم خلال فترة وجود الإضاءة الاصطناعية، الدماغ يستوعب ويتكيف الموضوع على أنه هذا نهار، وبالتالي يكون أكو صعوبة بالذهاب للنوم. المشكلة اللي ازدادت بالعشر سنوات الأخيرة هي مسألة الهواتف النقالة. الهواتف الذكية مثل ما تعرفون تعطي إشعاعات على مود تضيء الشاشة، وهاي نقراها وتشوف الوادم لازمة تليفوناتها وبالفراش. بس هاي المشكلة تخلي الدماغ مثل ما قلنا يتصور أنه الوضع بعد النهار. أكو بعض الشركات المهتمة بالهواتف تطبيقاتها لما تتغير تنطفئ شيء اسمه نايت مود، أو يعني الإعدادات الليلية اللي تخلي الإضاءة تتغير من الزرقاء إلى أقرب إلى الصفرة اللي هي مقاربة إلى وقت المغرب بالعين الاعتيادية. هذه تقلل الضرر لكنه لا تمنعه. إذا كنت تواجه مشاكل بالنوم، حاول تخلي التليفون بعيد على الأقل ساعة قبل فترة النوم. وبما أنه جينا لهذا، راح نحكي بعد شوية شنو الشغلات اللي تخلينا نقدر نذهب إلى الفراش بدون معاناة، يعني ننام خلال وقت أقصر. بس قبل ما نحكي بيها، خلينا نحكي بموضوع مشكلة أخرى تواجه الناس اللي تنام. المشكلة اللي تواجه الناس خلال فترة النوم أنه أكو نسبة تقريبا 1 من كل 5 أشخاص يعانون من مشاكل الشخير. والشخير مثل ما تعرفون أصوات يصدرها النائم نتيجة تضيق أو انسداد بالمجاري التنفسية خلال فترة النوم. وأهم عامل من هذه العوامل هو زيادة الوزن، بس هذا مو العامل الوحيد، لأنه كل كثير من الأشخاص بوزن مثالي، ومع هذا يصير عندهم هذا الانسداد خلال فترة النوم. الحلول موجودة، بس أنتوا ايش تتصورون شنو أفضل حل لمعالجة الشخير؟ لا تنسون تكتبوا لي بالتعليقات، لأنه ممكن أكو طريقة وهي كثيرين ما سامعين بها ممكن يستفادوا من عندها. بس من الطرق الموجودة أكو مواد ومساند للفك، مثلا يتم لبسها خلال فترة النوم، أو لبس أجهزة تعطي أكسجين بضغط أعلى مثل هذه الأجهزة أو مشابهة للي يتم استخدامها عند مرضى الكورونا. طبعا هي مو نفسها بالضبط، ولكن في نفس يعني فكرة مقاربة. هذه تساعد على أنه الأكسجين يبقى يوصل للدماغ بشكل طبيعي خلال فترة النوم، لأنه اللي يصير إذا صار انسداد وأحيانا توقف عن التنفس، راح يصير أنه تنخفض نسبة الأكسجين بالدم، وهذا ممكن شوية شوية بمرور الأيام على سنوات طويلة ممكن يأثر على الدماغ، وحتى ممكن يأثر على القلب، وتزداد مشاكل الاحتجاج العضلة القلبية أو الجلطة القلبية والجلطة الدماغية. هذه شغلات لازم ننتبه عليها. نرجع الموضوع شلون نخلي نومنا وذهابنا للنوم أسهل، لأنه أعتقد هاي نصيحة مهتم بها الكثير من عندكم. مثل ما تعرفون، بس كملخص سريع تكلمنا عن النوم وفوائده وأهميته، ومن ناحية هرمون النمو، وأيضا إعادة بناء الدماغ، وأيضا تكلمنا على المشاكل اللي تواجهنا بالذهاب للنوم، وتكلمنا عن الشخير. بس شلون نقدر نروح للنوم بصورة أكثر سلاسة بحيث نخلي راسنا على المخدة ما نبقى 2 و3 ساعات نعاني. أول شيء مثل ما تكلمنا عن الإضاءة، يفضل أنه تكون الغرفة مظلمة جدا، خصوصا إذا كانت خلال فترة الليل. نحاول نطفي الإضاءة، لأنه الطبيعة البشرية متعودة على النوم في الظلمة، وماكو شيء لا راح يطلع لكم عفريت ولا راح تطلع سعلوة، واللي ما يعرف شنو السعلوة كتبوا له جوا شنو معناه. الشغلة الثانية الابتعاد عن الهواتف الذكية خلال الفترة الساعة اللي تسبق النوم.
يفضل أنه نترك التليفون، خصوصا إذا نواجه مشاكل بالذهاب للنوم. طبعا أنا راح ألقى ناس وراح يكتبون أنه إحنا نبقى على الموبايل ومع هذا نقدر ننام رأسا. أنتم حالة استثنائية ومو قاعدة ومو خوش عادة، بس يعني أنتم أحرار. إحنا نوجه الكلام من ناحية النصيحة وليس ناحية الإجبار. ابتعاد عن الهواتف الذكية، الغرفة تكون ظلمة، حاولوا ما تبقون بالفراش لفترة طويلة. يعني إذا شخص خلال 15-20 دقيقة ما قدر ينام، المفروض يطلع من غرفة النوم حتى يصير ارتباط حسي والجسم يكون مهيأ والفكر مهيأ إنه هذه الغرفة وهذا المكان هي للنوم، ما نستخدمها لأغراض أخرى. الشغلة الأخرى اللي مفيدة والكثيرين يستفادون من عندها هي مسألة القراءة قبل النوم. قراءة كتاب وليس قراءة كتاب إلكتروني، يعني واحد يجيب له كتاب يقرأ به آخر نص ساعة قبل ما ينام. صحيح هنا أكو إضاءة، بس هي هذه راح تعيد برمجة الدماغ أنه شوي شوي راح يتعب الشخص ويكون أقرب للنوم، ويصير عنده مثل الروتين، يصير عنده بالنسق ثابت أنه قبل السرير قبل الفراش راح يتعود على القراءة، والدماغ يبدي يهيئ نفسه ويطفي الأضوية حتى يروح للسرير. أكو عامل آخر اللي يقول كثيرين مفيد، أنه يأخذون حمام أو شاور دافي قبل النوم. اللي يصير أنه الجسم حرارته راح تزداد، بس من يطلع من الحمام راح شوية شوية نتيجة سواء المي دافي حار حتى لو شوية بارد، الشخص من راح يطلع الحرارة الداخلية مالت الجسم تبدي شوية تنخفض، وهذا يقارب النسق الطبيعي المعتاد عليه الجسم عبر ملايين السنين. وبالتالي هاي الأمور كلها استفاديناها من علم التطور وشون طبقناها بحيث نقدر نخدم الشخص اللي يعاني من مشاكل النوم. قلة الإضاءة، حمام قبل النوم، قراءة كتاب قبل النوم، هاي كلها تفيد. بالإضافة إلى أنه أكو ناس ترتاح على أصوات اللي يصيحوا لها وايت نويز. يعني وايت نويز شنو؟ أكيد كلكم سامعين أنه أكو أطفال من يعلقوا لهم الصوت مالت المكنسة الكهربائية أو يعلقوا لهم صوت مال مجفف الشعر ينامون. ومع أحيانا من يأخذهم فرة بالسيارة، وهاي أنا كنت أسويها ويا أطفالي. إنه هذه الوايت نويز الصوت اللي ثابت تقريبا، سامعين من تسمعون واحد يحكي وماكو نبرات بصوته، نفس الحكي نفس التون، لاكو صعدة لاكو نزلة لاكو فدشي، لا شلونكم شخباركم، هذه ماكو، انت تنعس. وهاي كلكم شايفيها بالمحاضرات. فلذلك هاي عوامل إذا سويناها نومنا راح يكون أحسن. بس أهم شيء ما تنامون ويا الحلقة، انطونا لايك، وإذا نمتوا ما بيها شيء استفادتوا معناتها وحولوها لأصدقائكم. كان وياكم دكتور زمن خفاف من شمال إنجلترا، وكانت هذه صحتك مع زمن. مع السلامة.